السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ديال طبخ من قناة ايس تالنت. اليوم غادي نصاوب معكم كيكة رائعة وعائلية وكنتمنى منكم تجربوها. غادي نخلي اختي ايا تقول لكم المقادير. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتنا. المهم الا كنتوا اول مره كتدخلوا لهاد القناه ما تنساوش تدعمونا بابوني، وكذلك ما تبخلوش علينا باللايكات لهاد الفيديوهات اللي كنصيفطوا لكم. المهم في المقادير غنحتاجوا واحد 4 كيسان ديال الطحين، 2 كيسان قبيصه د الملح، ملعقه من القهوه كبيره من القهوه سريعه الذوبان، كذلك غنحتاجوا كاس ونص ديال الزيت، 4 البيضات، 4 الخمارات حمر، فانيلا وشاصيه ديال الفاني، و 2 كيسان ديال الحليب و 2 كيسان ديال سنيده. المهم تبعوا معنا. غادي نصوبوا هاد 4 البيضات في واحد الخلاط الكهربائي. صراحه هاد الكيكه غير بلا ما تركزوا عليها والله الا زوينه، الصراحه زوينه بزاف وكتجي لذيذه. ها هو غادي نضيفوا على هاد البيض اللي درنا، غادي نضيفوا عليه واحد داك 2 كيسان ديال سنيده، وكاس ونص الزيت و 2 كيسان ديال سنيده، كذلك 2 كيسان ديال الحليب وقبصه ملح ما نساوهاش. غادي نطحنوا هذا الخليط مزيان، وغادي هذا كتشوفوا هاد 2 اناءات. المهم غنقسموا هاد العجين ديال هاد الخليط ديالنا في واحد 2 ديال الاناءات. المهم غادي خصهم يكونوا متساويين. الاول غادي نديرو في الخلاط الكهربائي وغادي نضيفوا عليه ملعقه ديال القهوه سريعه الذوبان، كذلك داك الشاصيه ديال الكاكاو. هذا الخليط غادي نطحنوه جيدا. هذا الخليط هذا بنكهه الكاكاو، اما بالنسبه للخليط الثاني بنكهه الفاني. هو الخليط ديالنا كيتطحن صافي، راه تطحن مزيان. نديرو في الاناء ديالو. كما كتشوفوا هنايا عندنا الخليط الاول قلنا بنكهه الكاكاو، اما بالنسبه للخليط الثاني بنكهه الفاني. غادي ناخذوا واحد 2 شاصيات ديال الفاني، عفوا جوج غنديروا 2 ديال شاصيات غنديروا في داك الاناء الخاص بالخليط بنكهه الفاني، وغادي نضيفوا عليه وغادي نغربلوا 2 كيسان ديال الطحين في الخليط الاول، وكذلك 2 كيسان ديال الطحين في الخليط الثاني. وكل خليط عنده 2 شاصيات، 2 شاصيات ديال خميره الحلويات. هانتوما غادي نغربلوه مزيان. كذلك غنغربلو حتى داك الخمارات الحمر اللي عندنا تاهما خصهم يتغربلو مع الطحين. هما تاهما غنضيفهم دابا. كما نتوما متبعين معنا، حنا ضفنا داك خميرة الحلويات غادي نغربلوها حتى هي مع الطحين. كذلك غادي بالنسبه للخليط الثاني اللي بنكهه الكاكاو والقهوه سريعه الذوبان غادي نديرو داك 2 كيسان ديال الطحين، وغادي نغربلو كذلك خميره الحلويات. هانتوما معنا في الفيديو قلنا غادي نغربلو خميره الحلويات. ثم غادي نشدو الخليط الاول وغادي نخلطوه مزيان بداك الضرب اليدوي. كما كتشوفوا خص داك الحبيبات ديال الطحين ما يبقاوش. كذلك بالنسبه للخليط الثاني غنديروا له نفس الطريقه. خصنا ضروري نضربوه مزيان بيدينا.
كذلك قلنا بالنسبة للخليط الثاني. صراحة عرفتي داك الريحة ديال القهوة كتعطي واحد الريحة زوينة صراحة، كذلك واحد النكهة زوينة لهاد الكيكة ديالنا. حتى الشكل كيجي زوين. غادي ناخدو واحد المول، غادي ندهنوه بالزبدة ونرشوه بشويه ديال الطحين كما كتشوفوا في الفيديو. هاد المول من الاحسن يكون كبير، ضروري خصو يكون كبير باش حيت هاد الكيكه ديالنا غتكون كبيره بزاف. وغادي شوفوا الطريقه اللي غادي نديرو. غادي ناخدو الخليط الاول اللي هو بنكهه الفاني وغادي نكبوه ولو شوفوا الطريقه في الفيديو. كذلك الخليط الثاني اللي هو بنكهة الكاكاو وقهوة سريعة الذوبان. تبعوا شوفوا الطريقة في الفيديو. هانتوما حنا كملنا وخص داك الدائرة تجي في الوسط. شوفوا الطريقة كنديرو بحال الملفاي. هانتوما وحده كنطلعوها وحده نهبطوها بوسيطة السكين كتجي بحال الملفاي والشكل ديالها زوين بزاف. بالنسبه غادي دابا غندخلوها الفرن لمده 45 دقيقه وغادي نرجعوا ليها. بالنسبه للتزيين ما نحتاجوش بزاف ديال المكونات، غنحتاجو غير واحد دانون ديال الشكلاط دانيت، واحد كميه من الشوكولا احنا خدينا هنايا 8 ديال القطع. كذلك غنحتاجو اللوز ايفيلي غادي او كاكاو ايفيلي حسب داكشي اللي عندك في الدار غير للتزيين. هي الكيكه ديالنا خرجناها من الفرن وراها جات منفوخه بزاف وزوينه. وغادي ناخدو داك الشكلاط غادي نديروه يذوب. هانتوما كتشوفوا هو ذوبناه. من بعد ما غيذوب غادي نضيفو نضيفو عليها قلنا داك دانون عفوا ديال الشكلاط. المهم نتوما كتشوفوا في الفيديو ضفنا داك الخليط داك دانون ديال الشكلاط وغادي نحركوه مزيان بالملعقه. ومن بعد ما نحركوه غادي نضيفوه على المسكوته ديالنا كما كتشوفوا في الفيديو. هو دابا داك الخليط ديال الشكلاط مع دانون دانيت داب كما كتشوفوا راه المسكوته كتجي مفشفشه زوينه الصراحه. هانتوما ما معجناش. غادي ندهنوا داك الخليط على المسكوته ديالنا كتشوفوا ضفنا داك الشكلاط حنا كندهنوه مزيان. بعد ما ندهنو غادي نضيفو داك الكاوكاو ايفيلي ولا لوز ايفيلي. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا. صراحه راه كتجي زوينه وبلا ما تركزوا عليها انكم ما ديروهاش. انا غنحاول نقطع لكم شي طريف تشوفوا كيجي. كتجي صراحه بحال الكونجه زوينه بزاف. هي شوفوا داك الخطوط ديال داك الخطوط ديال الخليط اللي درنا ديال البسكوته، الخليط ديال نكهه الكاكاو والخليط ديال نكهه الفاني. هانتوما الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ما تبخلوش علينا باللايكات وما تنساوش ديروا ابوني الا كنتوا اول مره كتدخلوا لهاد القناه. صحه وراحه. نتلاقاو في الفيديو الجاي. خليونا شي كومونتير زوين وغادي نبقاو نجيب لكم غير الجديد ومع السلامه.